السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جايبة لكم وصفة حلوة جدا، هي عجة البيض. عشاء حلو، فطور حلو، قيمة غذائية عالية جدا. المقادير: 6 حبات بيض، ربطتين كبار بقدونس وكزبرة، حبة فلفل أخضر صغيرة، 4 ملاعق دقيق طحين، 2 حبة بصل كبيرة. التوابل بقى: ملح، فلفل، كزبرة ناشفة، بصل بودر، توم بودر. الطريقة: هنفرم الأول البصل وبعدين نقلبه في شوية زيت كده على النار لحد ما يدبل. بعدين البقدونس والكزبرة الفريش هكون أنا غسلهم كويس جدا وطحناهم مفريين في الكبة مع حبة الفلفل الأخضر الطازة. هنقلبهم كويس جدا جدا، وبعد شوية هنحط البقدونس والكزبرة والفلفل على البصل برضو على النار، وبعدين نحط التوابل اللي عندي كلها: كزبرة، الثوم، البصل، الملح. طيب البيض بقى هناخده لوحده في طبق ونبدأ نحطه مع بعض على بعضه كده مع الفلفل المطحون، الفلفل العادي جدا اللي هو التوابل، ونربه اللي هو نقلبه كويس في بعضه، وبعدين نقوم ضايفينه تاني على الخليط بتاع البصل والبقدونس والكزبرة اللي على النار. كمان نقوم ضايفين 2 معلقة دقيق كبار، ونقلب كله كويس جدا جدا، والنار تكون هادية جدا جدا لمدة دقيقتين لحد المكونات ما تتناسق مع بعضها وتندمج ببعضها من غير أي تكتلات. نطفي النار ونحط الخليط في صينية فرن مدهونة زيت، وادخل الصينية دي درجة حرارة متوسطة لحد ما يستوي. وهيستوي ازاي؟ هعرف ان الجوانب هتحمر والقعر كمان هيحمر. طيب بعدها اقوم طافية ومشغلة الشواية شوية لحد ما الوش ما يحمر، وبالهنا والشفا، ألذ وأجمل فطور.